يا مساء الفل، عاملين ايه؟ النهاردة وصفتنا سهلة وبسيطة ومقرمشة جدا، قرمشتها توصل لآخر الشارع. بسيطة وسهلة وجديدة. هنعمل البطاطس بشكل جديد كده، هتعجب الولاد جدا. انا البنات صحيوا من النوم، انبسطوا جدا من طبق البطاطس ده. لو عندنا بقى بطاطسية كبيرة اللي هي طويلة يعني وكبيرة، تمام. مفيش، أنا كنت طالبة البطاطس وجاتلي للأسف صغيرة. فهنعمل ايه؟ هنشيل من فوق ومن تحت كده، تمام. وبعد كده من الأربع جوانب هنشيل برضو. أنا مع الناس اللي بتحب التجديد في الأكل بتاعها جدا. ونقطع الشرايح البطاطس كده، السمك بتاعها يكون حلو مش رفيع، تمام. وبعدين هنجيب ايه؟ الستيكس دي بتاعة الشيش، ونحط شريحة البطاطس بين الاتنين، ونقطع كده لحد الايه ما نوصل للستيكس، تمام. المهم ان احنا ما نوصلش لاخر البطاطساية. وكمان التقطيعة لازم تبقى ايه رفيعة جنب بعضها، ما نوسعش في التقطيع عشان يدي الشكل اللي هوريهولكوا كمان شوية، تمام. بعدين الناحية التانية هنقص بالورب كده، مش زي الناحية الأولانية. انا عملت بطاطسيتين عشان البطاطس جاتلي، كنت طالباها بطاطس كبيرة واللي هي الطويلة شوية بتاعة القلي، جاتلي مش طويلة، تمام. اهو شايفين الشكل، لازم يبقى ايه معانا زي السوستة كده، تمام. بس هنقطع كل شريحة ل3 صوابع. لو البطاطس التانية الكبيرة الطويلة هتقطعيها ل4، ولو عايزة تزودي الكمية طبعا زودي بطاطسية تانية. بصوا الشكل بيبقى شكلها لذيذ كده، عامل زي السوستة. نشد ونفرد فيها تعمل معانا كده، تمام. جميلة وسهلة ولذيذة، وجديدة ومقرمشة. يعني ما اقولكوش على قرمشتها الصراحة، انا كنت هضيف لكم صوت القرمشة في اول الفيديو، بس ما رضيتش عشان في ناس بتقرف من الاصوات بتاعت اكل ناس تانية يعني وكده. بس بصوا شكلها وهي في الزيت، جميلة ومقرمشة. مش لازم الزيت يكون بيغلي، زيت سخن، هتنزل في زيت سخن مش بيغلي، وهتطلع معانا بالمنظر الجميل ده. نقدمها مع كاتشب، مع مايونيز، مع مستردة، التلاتة مع بعض زي ما تحبوا. والله قرمشتها واصلة لآخر الشارع. يلا قوموا جربوها واعملوها للولاد قبل ما يصحوا من النوم او بعد ما يصحوا، يعني ممكن يساعدوكوا يعملوا معاكوا يعني لو بيعرفوا يمسكوا سكينة وكده. اللي ما يعرفنيش، انا ريهام من جوستو فود. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي اللي بنزلها. وهستنى تطبيقاتكم للفيديو. بطاطس رهيبة ورشين عليها رشة من التوابل بس كده بتاعة البطاطس. سلام.